السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى دائما تكونوا على خير وبخير. عندي لكم هنايا la salade اللي ساهله بزاف البنات، تقدر تمشي لكم مع الحوت او اي طبق عندكم في الدار. المهم من هادشي كامل انها صحية وبمكونات اللي بساطة. البنات بقاو معايا في الوصفة. عندي هنا الفلفله البنات اللي شويتها غنقطعها. كيف ما شفتوا البنات من بعد ما قطعت فلفله، عندي هنا مطيشه حتى هي غنقطعها. من بعد ما قطعت مطيشه عندي البصله، من بعد ما قطعت البصله عندي هنا الباربه، من بعد البنات ما قطعت الباربه عندي هنايا بطاطا، سمحوا لي راه متشدات في الفيديو، حتى هي اللي قطعناها طريفات صغار. صافي ونحطو كلشي في شي اناء. عندي هنا الذرة البنات، عندي هنا شوية د الخل، شوية د الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال الكمون، واخيرا الزيت البلدية. صافي البنات كنخلطوا كلشي مزيان. البنات هاد la salade راه كتجي رائعة البنات، تقدروا ترافقوها مع الحوت، تقدروا ترافقوها مع طبق اللحم ديال الدجاج، اي حاجة البنات، وكتجي بنينه بزاف. والمهم فيها البنات ان كلشي فيها صحي. كيف ما شفتوا معايا البنات الشكل النهائي راه كتجي رائعة. هنايا زينتها بشوية ديال الخيزو البنات اللي كيبقى تزيين دائما اختياري، وهنا شوية ديال القزبر. كنتمنى البنات تجربوا الوصفة وما تبخلوش عليا من les likes وتدعموا القناة. وصفات فريدة راه كتجي رائعة البنات، كنتمنى تجربوها البنات، ما تبخلوش عليا ب les likes، ونتمنى تدعموا وصفات فريدة ودائما تفعلوا الجرس البنات. وهنا نقول لكم بالصحة والراحة وبسلامه في وصفه جديدة ان شاء الله. السلام عليكم.